سلام شزين شزين الحلاوة. والله المناظر قسم بالله مناظر تفتح النفس. ايش رايك بالعشيرة؟ ايش فيك بالعشيرة؟ الضحك احبابك على اصحابك. والله بشر امك ما جابت رجال. عشوري انا اقصد المناظر. لا بنزل من نقل الجماعة. عشوري والله اقصد المناظر بالعشيرة. ايش فيك تحمل؟ الكشخة بالعشيرة شزين اللاند نظيف ما شاء الله. لا اله الا الله حبيبي العشيرة. انا قايل ما بجي وياك بس قلت لا انت حسبت صديقي بالسفر. والله خليهم يضحكون على عشوري نمزح وتعرف النيل اللي في قلبي. انا اقصد الجو بس ما ادري انك تحمس. عشوري عشوري مسحب وجهي. وربي ابو العلي لمو ابو اخوي الكبير لا ادفنك.